السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى نلقاكم هاد la vidéo ديالي ان شاء الله وانتم في اتم الصحة والعافيه. عواشر مبروكه بالصحة والسلامه، والله يبلغنا العيد ان شاء الله وحنا في بصحة جيدة وراحة البال اللي هي كبيرة ان شاء الله الرحمن الرحيم. نديرو la vidéo ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. خواتاتي الزينات ديالي، الحبابات ديالي، كلشي بخير وعلى خير. كنشكركم بزاف بزاف، كنشكر الناس اللي وصلوهم الحويجات ديالهم وخلاو لي كلمة زوينة في حقي. كنشكر الناس اللي كيتواصلوا معنا وكيقولوا كلمة زوينة في حقنا. كنشكر الناس اللي دخلوا عندنا جداد وكينوهوا بينا. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وهذا الشيء كيزيدني كيحز عليا في قلبي صراحة. كنبوس بيديكم كاملين. شكرا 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 لاي واحد خلى بصمة في القناة ديالي، لاي واحد قال زوين كلمة زوينة في حقي. وحتى شكرا بزاف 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 حتى الناس اللي كيقولوا كلمة خايبة في حقنا. حنا الحمد لله عندنا القلب الكبير الحمد لله. اللي قالها زوينة اللي قالها خايبة مرحبا ومرحبا بالجميع. هاد la vidéo ديالي غندير لكم، سمحوا لي تعطلت لكم بهاد la vidéo. البارح ما درتش لكم فيديو لان كان عواشر الصراحة، بغيت نحترم الطقوس ديال العواشر، ما بغيت نبقى يعني لا فيديوهات لا والو. بغينا يبقى عواشر، تبقى عواشر. الله يبلغ المقصود لكل واحد، والله يبلغ الدعاء لاي واحد، الله يستجيب ليه الدعاء ديالو ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم درت شي معطل لان vraiment كانت عندي بزاف د الحوايج ما نقضي، والله حتى كنت قلت ما غنديرش كاع، ولكن في الاخر قلت الحشومه نوض ندير. الناس كيعيطوا لي الصباح، شحال من واحد كيقول لي commentaire كيقول لي اختي راه تبقينا كنتسناو، جينا من الصباح نتسناو الفيديو الليلة، الفيديو الليلة ما طلع لنا لا فيديو لا والو. المهم استسمح مرة اخرى. انا البارح صراحة انا ماشي ما قدرتش، يعني انا تعمدت انا البارح نحترم الطقوس ديال العواشه وصافي، هذا ما كان. اليوم فيديو زوين وفيه جليلبات فنين، جليلبات صراحة اللي صراحة باقي عندي جلال بزاف، ولكن غدا عاوتاني غادي لكم جليلبات فنين. علاش؟ لان تسنيت حتى نخرج حوايج الناس ونبدا نصيفط للناس، علاش ديك الساعة اللي بقى ليا عاد باش ديك الساعة نديرو ليه البيع. المهم هاد الجلابه هادي، هاد الفيديو صراحة كنت درتو مع شي 2 jours دابا 3 jours ما عقلتش، لقى واحد الاقبال كبير، الناس بزاف خداو الجلالب. هاد الجلابه كانت باقا ما كملات وباقيين جوج اخرين باقي صراحة ما كملوش اللي دخلوا ليا غدا. المهم هاد الجليبات صراحة فنين، كنا درناهم هكا ديال بالنبات، وحتى من التحت ربما تكونوا شفتوا داز la vidéo ديالهم. هاد اللون هذا الصراحة غزال، جا زوين. اعطيكم العبار ديال هاد الجلابه. الكتاف 69، الطول ديالكم 45، la poitrine 33، les hanches 34، والطول ديالها 235، والثمن ديالها كيبقى ب 800 درهم. غندوزو لواحد جلابه هي غزاله deux pièces. ان شاء الله غيكون عندنا مع العيد هاد الموديل هذا مفصل وكلشي، ولكن ما بقاش الوقت باش نديروه. هذا كنت درتو في ال noir قبل. كنت قلت لكم كاينه وحده راه قريبه توجد في ال saumon، هي هادي. وجوج الناس صراحة اللي كومونداو عليها واخا باقي ما شافوهاش، ها هي شوفوها وغنعطي العبار ديالها، واللي كتبت ليه راه غتجي من نصيبو. voilà شوفوا الخدمة كيفاش دايرة فيها، الصراحة غزاله. غنشوف لكم هانتوما، شوفوا الخدمة كيفاش دايرة هانتوما، غزاله. شوفوا الطاس كيفاش داير، عرفتي des couleurs منظمين هادئين فين. هذا crêpe de soie في ال blanc cassé، صراحة جو غزال. نص السوق داير هذا الطرز كامل في السوق ونازل. الكميمات كذلك ديالها هاهمايا الكميمات كما الصراحة فنين ديالو، يعني الكميمات والقفطان، يعني الصراحة بجوج زوينين. هذا الجلابه الفوقانيه درنا ال col محلول من هنا باش كتبان الزواقه كاملة ديال هذا. voilà ها هي. هذيك كنت غنلبسها ولكن صراحة غتجيني شوية مزيره، ماشي العبار ديالي، عبار شوية ناقص عليا. ها هي عين عقده حتى لتحت. نعطيكم العبار ديال هاد الجلابه. الكتاف 45، لا ويلي سمحوا لي استسمح. العبار ديال هاد الجلابه الكتاف 42، الطول ديالكم 58، 4 29، les hanches 31، والطول ديالها 237، والثمن ديالها كيبقى ب 1200 درهم. ايوا يا لاله. ديما ما خصش من اللوحات الفنية. هاد la vidéo فيه ثلاثة لوحات فنيه. هاد la vidéo spéciale الصراحه، غزالين فنين، des couleurs اللي ما سبقش لينا درناهم. هذا c'est un vert eau بارد، ماشي قصبي، vert eau بارد. نتمنى يكون كي كيبان لكم هكا، كي كيبان لكم نيت في la vidéo. الصراحة غزال. شوفوا les couleurs كي دايرين، شوفوا les couleurs اللي حطينا فيه كي دايرين. شوفوا الخدمه، شوفوا الداس كي داير، شوفوا الرنده كيفاش متقونه، شوفوا السلان على الشعر كيفاش داير محبوك. انا كنقاب لكم مزيان باش تشوفوا الحبيك ديالو. شوفوا الطرز كي غادي ميت مع الثوب، يعني غزال غزال غزال. هاد la couleur كتحمق. شوفوا الكميمات كذلك، la finition من الداخل كيفاش دايره. الصراحة rien à dire كما كيقولوا، فن. هاد البياسه عجبتني بزاف بزاف صراحه. نعطيكم العبار ديالها: الكتاف 70، طول ديالكم 46، مخزنيه 4 34، les hanches 34 ونص، والطول ديالها 237، والثمن ديالها كيبقى ب 1000 درهم. ندوزو ل une autre couleur. هاد ال couleur ما فاتش لينا درناهم. هادي c'est l'aubergine، القوقي، la couleur قوقيه. شوفوا les couleurs دخلنا معاه كي داير، كي دايرين. واحد ال corail، درنا واحد الشويبي، درنا واحد الموف بارد. الصراحة طلعت فنه، لوحة فنية بصح ديال بصح غزاله. الخدمة كيفاش دايره، شوفوا الخدمه، شوفوا هذا، شوفوا من الداخل، شوفوا كي دايرة الخدمة من الداخل. صراحة غزاله. نعطيكم العبار ديال هاد الجلابه: الكتاف 69، طول ديالكم 45، la poitrine 32، les hanches 34، والطول ديالها 136، والثمن ديالها كيبقى ب 1000 درهم. هذه لوحة فنية في ال rose fuchsia، ما عمرنا دوزنا ال rose fuchsia. صراحة طلعت رائعه. حتى هو ال rose fuchsia دخلنا مع هاد اللوينات، جاو رائعين، جاو فنين صراحه، فنه كلهم. هاد les couleurs طلعوا زوينين، الكميمات كذلك. صراحة طلعت فني هاد الكميمات، جاو زوينين les couleurs دخلنا فيهم. العبار ديال هاد الجلابه، الصراحة هاد الجلابه يمكن انا صراحة ما خديتش العبار ديالها، mais عارفه ان هنا كاينه 33 ونص، 35 ونص في les hanches. الكتاف غتكون فيهم واحد 68، 44، والطول ديالها مترو و36. اللي intéressée بغات تصيفط لي message نعطيها العبار بالضبط ديالها. الثمن ديالها كيبقى ب 1000 درهم. عبارتها الورقة ما عرفتش فين طاحت ليا. ندوزو لهادي عاوتاني، الاصاله، يعني la classe، la classe de la classe. هادي مليفه blanc beige مخدومة بالسلان. الفيديو اللي فات درت taille صغيره، خدات واحد السيدة من كازا بصحتها وراحتها. هادي grande taille. هانتوما الخدمة كيفاش دايره، شوفوا الراندا كيفاش دايره، شوفوا la finition من الداخل كيفاش دايره. voilà نوريكم la finition، يعني داكشي انيق. السلان كيفاش داير، غادي ton sur ton، غادي حتى في الكميمات كذلك، الكميمات كذلك حتى هي غادية بحال هكاك، يعني حتى لتحت évasé، حتى لتحت، ما كاين لا فتحه لا والو. نعطيكم العبار ديالها: الكتاف 46، الطول ديالكم 59، الصدر 33، les hanches 35، والطول ديالها 235، والثمن ديالها كيبقى ب 1100 درهم. غندوزو الموديل اخر. هادي petite taille كاع، petite taille بزاف. هذا l'aubergine ال mauve مخدوم بهاد الطريقه، هاد الطاز ال bombé، طازة باطي bombé. شوف كيفاش دايرة bombé غليظ منفوخ. شوف كي غادا الطازه كلها غادا في هاد ال design هذا. الكميمات كذلك هما l'aubergine مع ال vert royal، عرفتي جا كيحمق، غزال. الجلابه غادا بالتراس ديال القطيب حتى لتحت، قطيب ماكينه. نعطيكم العبار ديالها، toujours crêpe de soie: الكتاف 37، الطول ديالكم 56، la poitrine 26، les hanches 27، والطول ديالها 238. الطول يقدر يتزاد يقدر يتنقص، وعندها فتيحات في الجناب، والثمن ديالها كيبقى ب 800 درهم. بغيت نقول لكم هاد الموديل هذا درتو شحال هادي الصراحه، وشدنا فيه commandes كثيرة وخدمنا فيه بزاف، وشاطو لينا تقريبا واحد واش 3 4 حتى 5 بياسات، والله ما عرفت. المهم pour l'instant عندي انا 3 بياسات. المهم ها هو هذا، صراحة كان هذا الموديل جا واعر. شوفوا هذا الموديل كي داير، شوفوا الطاس كي داير، طاس باطي. بالدقه، بالدقه في الجناب. لوينات جو رائعين مع هاد ال noir، عرفتي جا الطرز غزال فن كيحمق زويون. الكميمات simple. القميص ديالها ها هو هكا، كميمات حتى هما simples، pratique في اللبسه. صراحة جا زوين هاد l'ensemble هذا، جلابه القميص ديالها. الثمن ديالهم كيبقى ب 800 درهم بجوجهم. انا غنعطيكم العبار ديال هاد الجلابه. الكتاف 70، الطول ديالكم 46، السده 33 ونص، les hanches 33 ونص، ولا السده 33 ونص و les hanches 35، والطول ديالها 138. الثمن كيبقى ب 800 درهم. المهم بغيت هاد la vidéo مبغيتش نطول فيه بزاف. نقدر غدا الا بقى لي الوقت نقدر نحط لكم جوج ديال الفيديوهات الا بقى لي الوقت ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنا كنقولوا شو الله اش قال. الناس اللي كتقول لي شحال عندك، كتقول لي اختي صوري لي حوايجي، كتسمحوا لي بزاف بزاف، كنلتمس منكم العذر لان ما يمكنش لي نصور كلشي الحوايج الناس. لا صورت الحوايج الناس كاملين ما غيبقاش الوقت باش غنصور حوايجي. انا كنصور juste الحوايج اللي غيتباعوا. ما واخا ان شاء الله يكون الوقت ونصور لكم حويجاتكم. الا بقى لي الوقت غدا في المحل في الصباح بقى لي الوقت نصور حويجات ديالكم، ندير لكم فيديو ديالهم باش تبقاو على خاطركم. سمحوا لي بزاف بزاف، شكرا لكم كاملين، شكرا، كنبوس بيديكم، الله يخليكم عليا، وشكرا على التواصل ديالكم معايا، شكرا على الدعم ديالكم لا مشروط، شكرا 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 لكل واحد كيساندني. السلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.